عايشين ضباب برشا مطارة غزيرة، ربي غاضب على العباد، العباد لهيا في البيرة وما تبعها وجع ضباع حتى كي كلال تو مشبع من غير منفعة، ريحة قوية ما فماش نية، هاي كبرت الحية، ربي غاضب علينا، بنات تعري من بعد يقولوا هم يكحلوا علينا، الاخر يكفر ربي ليل ونهار ومن بعد يقولك بين الناس قاعد مبار، اعصار على عين المكان، شوف توا ماشي احس ايمان، نحكي هكا تفهم ولا تفهم على باليش، نسالش باللي ما يهمنيش، كلام مرزي ما عنديش، هذه الحقيقة بلاد الزريقة، مخاخ عند بوتفليقة، قلوب ضربتها الحريقة، تونس ما عادش شنيقة، لا عائلة قريبة لا بعيدة، عيشة تونس عيشة خريدة، الاخر هبط من الوراق ومن بعد سمع الدعاء في الغربة، في بالو تونس تقدمت قدت، بقيت غادي خير تونس راهي تندت، عباد ما كلها جهل، زيد التين بل زيد الباب الطبط حل، وسبب من هبلة التوانسة، دولة باهلة خامسة، كفر ونفاق وانتشر اللحم لبلاد، انتشر خبائث مدام شراب في شهر الفضيل، عيشة الجهل كفر وهبل، عيشة تهمل ما فما حتى حل، زيد الخل في السلاطة، حياتكم باطلة العمل عاطلة، عيشة الجهل كفر وهبل، عيشة تهمل ما فما حتى حل، زيد الخل في السلاطة، حياتكم باطلة العمل عاطلة، انتشر الخبائث مدام شراب في شهر الفذيل، مدام العباد مصدقة للي في ليتير، عيشة توجع الراس، عرسو يكبروا من فلوس اللي خزن، وهو مش لاقي حتى الدار يسكن، وزيد يدخل على مرته بالعو عبارة زاني، يضحك ويقول انا اليوم هاني، والله مخك قداش زواني، صاحب شركة قطرية يطمع في بنات صغار، هو بطبيعته مكبتيه الردار خارج عن الاطار، 55 سنة مازلت حاسبه وراجل كبير ما يخرج عليك، والله ما يصلح ليك نقيا، من الحكايات مخاخ تسكيرات، في بالهم الدنيا دايمة، ناس نايمة في بحر المعاصي عايمة، ناس كلها ما هي دايمة، هاك تشوف الحالة كيش ولات، ماشيين في طريق فيه ابتلاءات، برشا تحديات من هنا وصاعدا، أنا البلاد تعترف بالصعيدا، عيشة تجهل كفر وهبل، عيشة تهمل ما فما حتى حل، زيد الخلة في السلطة، حياتكم باطلة عمل عاطلة، عيشة تجهل كفر هوني وهبل، عيشة تهمل ما فما حتى حل، زيد الخل في السلطة، حياتكم باطلة عمل عاطلة، ناس هايمة في بحر المعاصي عايمة.